السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى العناوين. مصادر حقوقية تحذر من وفاة الدكتور الحامد المعتقل في السجون السعودية. خلال 5 سنوات من حكم الملك سلمان تنفيذ 800 حكم بالإعدام. إعدام قاصر يثير المخاوف على حياة 13 معتقلا مهددين بقطع الرأس. التهجير يهدد قبيلة الحويطات، ومقتل مواطن رفض التوقيع على إخلاء منزله. واشنطن بوست تثير قضية احتجاز جثامين لنشطاء شيعة أعدمتهم السعودية. سعوديات يكسرن الصمت وولاية الرجل والتحرش من شواغلهن الرئيسية. اعتقالات وطرد موظفين وطلاب من جامعة أم القرى بسبب تغريداتهم. أرحب بكم مشاهدي الأعزاء في حلقة اليوم من أساس الملك، ونبدأ من سلسلة التغريدات العاجلة التي نشرها موقع معتقلي الرأي الذي يتابع أوضاع السجون السياسية والأمنية السعودية، والتي يقبع فيها عدد من الناشطين الحقوقيين ودعاة حقوق الإنسان، والذي نشر أخبارا عاجلة تتعلق بالأوضاع الصحية المتدهورة للدكتور عبد الله الحامد، أحد مؤسسي لجنة الدفاع عن الحقوق الشرعية وجمعية الحقوق المدنية والسياسية حسم في السعودية. وقال الموقع إنه تأكد له خبر وجود الدكتور عبد الله الحامد في العناية المركزة بعد تعرضه لجلطة دماغية أدخلته في غيبوبة منذ يوم الخميس 9 من أبريل الجاري. وأضاف أن شيخ الحقوقيين الدكتور الحامد في هذه الساعات على أعتاب 5 ليلة يقضيها وهو في غيبوبة في العناية المركزة نتيجة الجلطة التي أصابته بسبب الإهمال الصحي في السجن. وأكد أن الحامد حاليا بين الحياة والموت، وهذه الحال وصل إليها بعد سنوات من الإهمال الصحي المتعمد، والتي كان آخرها المماطلة في إجراء عملية قسطرة قلبية يحتاجها منذ شهور، إضافة إلى سلسلة الانتهاكات التي تعرض لها أبو بلال في السجن. وسبق أن تعرض الدكتور موسى القرني لجلطة دماغية أورثته حالة مرضية سيئة تسببت بدخوله مستشفى الأمراض العقلية حيث يقبع حاليا. وأعرب الموقع عن خشيته مما هو أسوأ من ذلك للدكتور الحامد إن بقي في غيبوبة وتطور الأمر لتوقف مفاجئ في عمل أعضاء الجسم ثم الموت السريري. وطالب الموقع السلطات السعودية بالإفراج الفوري عن جميع أعضاء حسم، وفي مقدمتهم عبد الله الحامد، فجميعهم معتقلون تعسفيا بسبب نشاطهم الحقوقي. وتزدحم السجون السعودية بمئات الناشطين الحقوقيين، بينهم العشرات من النساء الناشطات في مجال حقوق المرأة، وأبرزهن لجين الهذلول ومياء الزهراني وعائدة الغامدي وسمر بدوي ونسيم السادة، وأخريات لا يزلن رهن الاعتقال التعسفي على خلفية التعبير عن الرأي أو للضغط على أقارب لهن من الناشطين. في 8 من أبريل الحالي نفذت المملكة السعودية الإعدام رقم 800 منذ عام 2015، هي سنوات حكم الملك سلمان بن عبد العزيز التي شهدت تضاعف معدلات تنفيذ الأحكام. وصول الإعدامات إلى 800 يعكس حقيقة الوعود التي قدمها ولي العهد الأمير محمد بن سلمان سابقا، والتي أكد فيها أن بلاده تعتزم تقليل عدد عمليات الإعدام إلى الحد الأدنى الممكن.
وعام 2019 أعدمت السعودية 185 شخصاً، وهو أكبر عدد يتم توثيقه منذ بدأت المنظمة الأوروبية السعودية لحقوق الإنسان ومنظمة ريبريف تتابع عمليات الإعدام. ومن بين الأحكام عملية إعدام جماعي طالت 37 شخصاً في 23 من أبريل العام الماضي، قتل فيها 6 شبان كانوا أطفالاً وقت ارتكاب جرائمهم المزعومة. ولا يزال 13 متهما من الأحداث الآخرين على الأقل ينتظرون تنفيذ حكم الإعدام، بينهم علي النمر وداود المرهون وعبد الله الزاهر المعرضون لخطر الإعدام الوشيك. مديرة ريبريف مايا فوا قالت إنه على الرغم من كلام الإصلاح والتحديث لا تزال السعودية بلداً يمكن أن يقتلك فيه القانون بسبب التحدث علناً ضد الملك. وفي الفترة التي تسبق قمة مجموعة العشرين في الرياض في نوفمبر يجب على شركاء المملكة الغربيين المطالبة بإنهاء إعدام الأطفال والمعارضين السياسيين، وإلا فإنهم يخاطرون بتأييد ضمني لهذه الانتهاكات الصارخة للقانون الدولي. مدير المنظمة الأوروبية السعودية لحقوق الإنسان من جهته قال إن التنفيذ العالي لأحكام الإعدام رغم تأكيدات ولي العهد محمد بن سلمان يكشف زيف هذه الوعود. إن استهداف سجناء الرأي والأطفال يؤكد أن عمليات الإعدام تستخدم سياسياً وللانتقام، وهذا ما يثير مخاوف إضافية بشأن المعتقلين الذين ما زالوا يواجهون العقوبة. وكانت السلطات السعودية قد نفذت في 8 أبريل 2020 في منطقة الباحة حكم القصاص بحق المواطن عبد المحسن الغامدي الذي كان قد اتهم بجريمة قتل عمد حصلت عندما كان طفلاً. وتم تنفيذ الحكم على الرغم من المناشدات التي انتشرت عبر وسائل التواصل الاجتماعي بأن يتم تخفيف الحكم أو تأجيله على الأقل إلى ما بعد انتهاء أزمة فيروس كورونا التي تجتاح العالم. المنظمة الأوروبية السعودية لحقوق الإنسان وفي بيان لفتت إلى أن حمود بن عبد الله الغامدي وهو والد الضحية طلب في تغريدة من أولياء الدم العفو عن ابنه لوجه الله، وهم أهل العفو والشهامة، معترفا بأن ما أقدم عليه ابنه كان خطأ كبيرا ومن شيم الكرام العفو عند المقدرة. وناشد الأب ولاة الأمر وأهل الخير والإحسان السعي والشفاعة عند أولياء الدم للعفو عن ابنه. ورصدت المنظمة الأوروبية السعودية لحقوق الإنسان نشر وزارة الداخلية السعودية بيانا حول تنفيذ الحكم في وكالة الأنباء السعودية واس قبل أن تعمد إلى حذفه على ما يبدو لأسباب غير معروفة. وكانت المنظمة قد وثقت سابقا تنفيذ الحكومة السعودية لأحكام إعدام من دون نشر بيانات رسمية حولها، وهو ما يثير الشكوك حول مصداقيتها فيما يتعلق بأحكام الإعدام المنفذة. وتؤكد المنظمة الأوروبية السعودية أن تنفيذ الحكم بحق عبد المحسن الغامدي انتهاكا للقوانين الدولية وخاصة اتفاقية حقوق الطفل التي صادقت عليها عام 97 والتي تحظر إعدام كل من اتهم بجرائم قبل بلوغه 18 من العمر. وترى المنظمة أن إعدام الغامدي يضاف إلى سجل السعودية في قتل الأطفال عبر أحكام الإعدام ليؤكد انتهاكها لكافة التزاماتها الدولية على النقيض مما تدعي. وتؤكد المنظمة أهمية لعب مجلس حقوق الإنسان ولجنة حقوق الطفل دورا لحماية القاصرين 13 المهددين حاليا بالإعدام. فاصل قصير نتابع بعده حلقة اليوم من أساس الملك.
مجددا أرحب بكم مشاهدي الأعزاء ونواصل عرض تقارير هذه الحلقة. عاد الجدل مجددا حول قبيلة الحويطات السعودية بعد أنباء عن مقتل أحد أفراد القبيلة لرفضه الرحيل عن منزله وتركه من أجل تأسيس مشروع نيوم بحسب ناشطين. واشتعلت مواقع التواصل الاجتماعي في دول الخليج باسم الناشط السعودي عبد الرحيم الحويطي، إذ تداول ناشطون صورا ومقاطع فيديو تظهر الحويطي وهو يتحدث عن تفاصيل قصته مع السلطات السعودية، وما قال إنها مراحل ترحيل أهالي قرية الخريبة لبناء مشروع نيوم. وسجل الحويطي اللحظات الأخيرة له وهو يشتكي من تهجيره من منزله بالقوة. كيف الشرطة الآن هذا الضابط هذا وأفراده عبد الله اسمه عبد الله الربيعي مع الجيوب هذه، شوف مداهمين البيت لأني بس ما أبغى أسجل اسمي في الترحيل ولا أبغى أوقع. يقيسوا بيوتنا بالغصب، يقوسوا الأمتار ويسووا إجباري. كل الناس وقعت بالطريقة هذه بالقوة. وأكد الحويطي أنه لا يريد أن يترك منزله والمكان الذي دفن فيه أبوه وذووه إلى مكان مجهول، لكن رد الشرطة كان بإطلاق النار عليه وقتله رغم أنه أعزل ولا يملك ما يدافع به عن نفسه، وكان بالإمكان اعتقاله في أسوأ الحالات. وأعرب مغردون عن رفضهم واستنكارهم الشديدين لجريمة قتل المواطن السعودي عبد الرحيم الحويطي بسبب رفضه مخطط التهجير من قريته الخريبة لصالح مشروع نيوم السياحي. وأبدى حساب منسوب إلى الأمير السعودي المعارض خالد بن فرحان آل سعود استغرابه من الحادثة، وتساءل: هل وصل النظام السعودي لمرحلة من البؤس وعدم الاكتراث بالرأي العام المحلي والعالمي، ما جعل عملية اغتياله مواطنا سعوديا أعزل داخل منزله وسط أطفاله وأسرته أمثولة وعبرة لمن لا يعتبر داخل وخارج المملكة؟ وكذب ناشطون سعوديون مزاعم السلطات السعودية بأن الحويطي كان مسلحا، فلو كان يحمل السلاح لهدد به قبل أن يستخدمه وهو كان ينتظر الموت، كما قال الناشط يحيى عسيري. وقد استبق الحويطي بيان وزارة الداخلية بالإشارة إلى الاتهامات الزائفة التي تطلقها على المواطنين لتبرير قتلهم. يعني أنا ما أستغرب لو يجوا ممكن يقتلوني في بيتي الآن ويرمى عندي سلاح زي جيراننا في مصر، زي ما يسووا في مصر، يقتلوا المواطن ويرموا سلاح عنده ويقولون إرهابي. احنا على العموم الآن أنا في انتظار قدوم القوات الأمنية مهما كانت النتائج، يعني حتى لو وصلت إلى موتي، يعني حتى لو قتل أنا. وقال عبد الرحيم أحمد محمود أن أهالي منطقة الخريبة رفضوا المشروع الذي أطلقه ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان، وأضاف إنه في المرحلة الأولى بدأت عملية التهجير القسري للأهالي من منازلهم ومنطقتهم، بينما الأهالي جميعا يرفضون الترحيل، ولكن للأسف فإن الأسلوب الذي استخدمته الدولة يمكننا أن نسميه إرهاب دولة. وتابع: أنا أريد البقاء في ديرتي ولا أريد التعويض عن ذلك بالبال، وكل من يقول ذلك يتم اعتقاله. وفي مقاطع أخرى نشرتها مواقع التواصل الاجتماعي شدد على أنه ينشر هذه المقاطع ويعلم تبعات ذلك، ولكنه يريد أن يبرز احتجاجه ضد الإجراء الحكومي، ولم يستبعد أن يؤدي به نشر المقاطع إلى السجن والإعدام.
وفي مقطع آخر انتقد رجال الدين على صمتهم لما يجري في السعودية، داعيا إياهم إلى العمل بتعاليم الدين، مؤكدا أن الوضع لو استمر على ما هو عليه في الوقت الراهن فسيتم استباحة كل شيء وسيتم تغيير الدين إلى دين آخر. أثارت صحيفة واشنطن بوست قضية اضطهاد السلطات السعودية المواطنين الشيعة من خلال إلقاء الضوء على أحد الانتهاكات الصارخة التي تمارسها السلطات، والمتمثل باحتجاز جثامين النشطاء الشيعة الذين أعدمتهم رغم ثبات مظلوميتهم وحرمة عدم تسليمهم لذويهم. وفي تقرير للصحيفة الأمريكية كتبت مراسلتها سارة دعدوش نقلا عن زكية البخيت التي تواصل مطالبة أجهزة المخابرات السعودية لتسليمها ما تبقى من أشياء تعود لزوجها، وتضم كل ما امتلكه في فترة سجنه، وهي 1000 كتاب ووثائق بنكية أخذتها السلطات من البيت، وأكثر من هذا فهي تريد جثته أو ما تبقى منها لكي تدفنها. وتذكر دعدوش في هذا السياق أن السلطات السعودية قطعت رأس عباس الحسن بعد إدانته بالخيانة وتهم أخرى في محاكمة تقول منظمات الإنسان إنها تفتقر لكل الصفات القانونية. ولم تفسر الحكومة علانية السبب الذي دفعها لعدم تسليم الجثث، ولم تعلق السفارة السعودية بواشنطن على أسئلة الصحيفة، واكتفت بالقول إنها تقوم بمراجعة الطلب، في حين ثمة نشطاء في منظمات حقوق الإنسان وأعضاء في عائلات الأشخاص يربطون رفض السلطات السعودية بأن معظم الأشخاص الذين أعدموا ينتمون للطائفة الشيعية التي تظل علاقتها مع السلطات متوترة بحسب الكاتبة. فيما قال علي الدبيسي مؤسس المنظمة الأوروبية السعودية لحقوق الإنسان أن عدم تسليم الجثث هو جزء من دائرة اضطهاد المجتمع. من جانبها هاريت ماكلوليك نائبة رئيس منظمة ريبريف في لندن المهتمة بشؤون السجناء رأت أن رفض تسليم جثث الأشخاص الذين أعدموا تظهر احتقار حكام السعودية لأبسط مبادئ الإنسانية وحكم القانون، وتضيف أنهم لا يخرقون القانون الدولي وحسب بل والإسلامي، ويعتقدون أنهم يستطيعون عمل هذا بدون خوف من العقاب. وتابعت الكاتبة أن الأمم المتحدة احتجت على قرار السلطات السعودية إعدام الحسن وهو رجل أعمال في مجال الاستيراد والتصدير، وقالت إن إدانته قامت على محاكمات ليست عادلة ولا تتوفر فيها الإجراءات القانونية، بما في ذلك مزاعم الحصول على اعترافات منه خلال التعذيب. بدوره علق آدم جوجل الباحث في شؤون الشرق الأوسط لمنظمة هيومن رايتس ووتش أن رفض الحكومة السعودية تسليم الجثث نابع من موقف علماء المذهب الوهابي الذين يعتقدون أن القبور قد تتحول إلى مزارات كشكل من أشكال الشرك والبدع، وربما تحولت القبور إلى مراكز للزيارة والتجمعات الدينية التي قد تتحول إلى احتجاجات. ويضيف في نهاية الأمر هذا يعطي صورة عن عدم التسامح مع الطائفة الشيعية في السعودية. وتورد الصحيفة أن هناك عائلات يئست من استعادة جثث أبنائها الذين أعدموا، فعائلة حيدر اللائف الذي أعدم العام الماضي لا ترى داعيا في المحاولة. وقالت زهرة النمر ابنة أخ اللائف لا تحصل العائلة على أي رد ولا تستفيد مما يطلق عليها الأجهزة الرسمية أثناء سجنه، ورغم عدم توفر الأدلة لإدانته فقد أعدم بناء على اعترافات انتزعت منه تحت التعذيب، ولهذا لا تتوقع عائلته شيئا أفضل بعد إعدامه.
على مدى الأسبوعين الماضيين لجأت سعوديات إلى تويتر مستخدمات أسماء مستعارة لكي يسردن تجاربهن مع التحرش الجنسي وأسباب عزوفهن عن إبلاغ السلطات بهذه الانتهاكات، وللمطالبة بإلغاء نظام ولاية الرجل التمييزي. وأبدت هؤلاء النساء شجاعة ملحوظة في الوقت الذي واصلت فيه السلطات السعودية تحت الحكم الفعلي لولي العهد محمد بن سلمان حملة قمع واسعة شملت تفكيك حركة حقوق المرأة في البلاد وإسكاتها. وتقبع ناشطات بارزات من أجل حقوق المرأة مثل لجين الهذلول وسمر بدوي ونسيم السادة في السجن بعد عامين تقريبا من اعتقالهن، بينما منعت أخريات أطلق سراحهن من السفر ويواجهن محاكمات معلقة. وأشارت النساء السعوديات عبر هاشتاغ ليش ما بلغت وهاشتاغ إسقاط بقايا الولاية باللغة العربية إلى أن بعض عناصر نظام ولاية الذكر لا تزال تبقي النساء عالقات في أوضاع تعسفية. واشتكت النساء من أنهن إذا حاولن الفرار من سوء المعاملة يبقى ممكنا اعتقالهن وإعادتهن قسرا إذا رفع أقارب ذكور دعوى قانونية تتعلق بالعقوق، عصيان الأهل أو الانقياد، طاعة سلطة ولي الأمر أو ترك بيت الزوجية أو بيت ولي الأمر. هذا في حين تروج السلطات السعودية إلى أنها تعمل على النهوض بحقوق المرأة، لكن الحقيقة أنه في غياب حركة أو بيئة منظمة لحقوق المرأة تستطيع فيها النساء المطالبة بحقوقهن بأمان وبصراحة، لكن لن يكون هناك مجال لمزيد من التقدم. إن على المجتمع الدولي أن يطالب بالإفراج عن جميع ناشطات حقوق المرأة وحماية حق النساء في حرية التعبير وتكوين الجمعيات وإلغاء نظام ولاية الرجل بالكامل. واصلت السلطات السعودية الانتقام ممن تشك بولائه لحكامها والتضييق على أي بادرة للتعبير الحر أو إبداء الانتقاد لأي ممارسة شائنة وانتهاك لحقوق الإنسان. وفي هذا الصدد أعلنت جامعة أم القرى اتخاذ عدد من الإجراءات حيال أحد طلابها ومنسوبيها بشأن ما تم رصده من منشورات اعتبرت أنها مسيئة تجاه الوطن. ووجه مدير الجامعة عبد الله بافيل بكف يد أحد منسوبي الجامعة عن العمل واستكمال جميع الإجراءات النظامية تجاهه والرفع للجهات المختصة. وشدد مدير جامعة أم القرى على أن الأمن الفكري والوطني وتعزيز الولاء لولاة الأمر واجب ديني ووطني، وسيتم التصدي بكل حزم وقوة لأي أفكار منحرفة أو متطرفة تخالف توجهات المملكة وقيادتها. وبالنسبة إلى ما صدر من أحد طلاب برنامج الدراسات العليا في الجامعة، فقد وجه مدير الجامعة بإيقاف المذكور عن الدراسة وإنهاء أي علاقة له بالجامعة وتوجيه الجهات المعنية باستكمال جميع الإجراءات تجاهه والرفع للجهات المختصة. هذا كل شيء في حلقة اليوم، أشكر متابعتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.